فأنا أعلق على ما كتبه الشاعر الكبير محمود درويش بعنوان أنت منذ الآن غيرك، تعليقا على ما سمي باستيلاء حماس على قطاع غزة. قصيدة اعتذر عما فعلت. أريد ادخار قليل من الجهد كي أستطيع عبور الطريق. أريد اقتطاع مساحة قلب تمكنني بث بعض المودة نحو صديق. أريد الحفاظ على قطعة من مرايا الفؤاد لتعكس بعض البريق. أريد الدفاع بسطر من الشعر حر لأقهر عصر الرقيق. أنا الآن أصبحت غيري تقول تجمل نثرك، وإنك منذ عقود تحولت غيرك. فخذ من قصيدك حذرك، لأنك عبر السنين كتبت من الشعر ما سوف يقطع عذرك. ومثلك لا يستفز الدقائق كي تستريح بمنزله خوف موت قريب. ومثلك يعرف كيف يصوغ الحداء ليبطئ مر الزمان فيخلد حرف الأديب. ومثلك بالحق لا بالبلاغة يهزم جيش المغيب. أجبني بربك، هل نحن نسل التراب وأنت سليل السماء؟ أنحن الشياطين إنما غضبنا وأنت هنا آخر الأنبياء؟ إذا كنت يوما عذرت الذي قد تهور وهو يسير بدرب الخيانة، فاعذر بربك من قد تهور وهو يسير بدرب الوفاء. إذا كنت تعذر كل الجراثيم فهي تنفذ أمر الإله، فهلا عذرت جهاز المناعة حين يقاوم هذا البلاء؟ إذا كنت يوما تقمصت يوسف حتى ملأت الحياة صراخا ودمعا وشكوى من الإخوة الأقربين لما أضمروا من عداء، فأولى بك اليوم تعذر غيرك وهو يمر بنفس مضيق الشقاء. أراك تناصر إخوة يوسف، تلقي أخاك بجب البلاغة يا أشهر الشعراء. وقفت على نقطة للحياد ولكن وقفت عليها بسن الحذاء. أريد رصيدا من البنج كي أتمكن من فهم منطق شعر العجائز. أريد ابتذال القصيدة كي تستريح بشعري جميع المراكز. أريد إلها من الكذب حتى أبرر إطلاق كل الغرائز. أريد اتفاقا من الزيت والماء يرضي ضميري ويرضي لجان الجوائز. أريد عيونا من الصمغ كي لا أرى الواقفين بأمر أخي العبد عند الحواجز. أريد عيونا كعينيك ترهب حتى مجرد ذكر المخارز. أتعرف طعم المبيدات؟ أتعرف طعم المبيدات فوق زهور من اللوز تشهر سحر النشيد الجميل؟ أتدرك معنى جريمة تبوير حقل يكون جيلا ليصنع من بعده ألف جيل؟ أترضى بإسكات ناي يغرد وقت الأصيل؟ قتلت أخي، نعم، بعد أن كاد يقطع كل جذوع النخيل. أخي ذاك بدد أفداء أمي التي أرضعتك وكنت تحن لوجهها في نوادي القمار.
فكيف ألام بحجري عليه وفيه جميع العته. أخي ذاك يقطع زيتون بيدر أهلي لإنشاء ملعب جولف ليلهي به صحبته. أخي ذاك عاد إلى البيت بعد سنين اغتراب بحالة سكر مبين ثريا جديدا، رمى لأمته فمد يديه إلى ثدي أمي وأمك في شهوة، ثم حين استغاثت تجرأ صفعا وركلا عليها، وحين استفاق رأيناه يلعن أمي وأمك إذ أفسدت ليلته، وأنت تلوم علي لأني لم أحترم شهوته. لك الله خفف طلوعك فوقي كرب يحدد كل اتجاهات شعري إذا من فعلت. لك الله جفف دموعك وابك على من بيوم قتلت. لك الله كيف تطالب بالعدل مني وأنت بيوم حكمت، ولست أرى من يقول عدلت. نجحت بجرح المعاني الجميلة حقا، وحين أتيت لتمدح ذا الجرح وفق البلاغة حتما فشلت. فهل اعتذرت بربك عما فعلت؟ أريد تعلم كيف يصير الخنوع سليقة. أريد مجازا يؤشر عكس اتجاه الحقيقة. أريد قضيبا من الشعر أمشي عليه لحتفي، كمعنى بدون القضيب يضل طريقه. أريد موائد خمر لأسكر، ثم أسطر قبل الإفاقة بعض المديح لأفكاري المستفيقة. أريد أضمخ مجدي بعطر الفصيل الذليل، ولعنة ربي على كل باقي الخليقة. أيوثق في الماء بعد تلوثه بالتخابر ضد إرادة سكان أغنية شاعرية؟ أيوثق بالشعر رغم فنون البلاغة حين يدان بسوء الطوية؟ لماذا تركت القصيد وحيدا؟ أتجهل أن القصيد يموت بدون الحقيقة مهما أجدت اختراع التراكيب حتى تلوح لنا منطقية؟ توجعت عمرا بضرس تسوس نغص ليلي وصبحي، وحين تخلصت منه رأيتك تصرخ أني مثال على الهمجية. بربك يا من يمنطق حتى الجنون، أنا أم أخي باع هذه القضية؟ بربك يا من تفحم من شدة الضوء قل لي، أنا أم أخي سلم البندقية؟ بربك يا من يواصل حصد الجوائز قل لي، أنا أم أخي قد تملك شيئا لكي يتملكه الشيء كالسهم يملك قلب الرمية؟ تقول بأني قطعت بسيفي رأس أخي ثم تبكي وتنسى بأن أخي رأس حية. أقول بأني رفضت السيناريو وأنت تقول بأني جزء من المسرحية. كلامك يا من كتبت لريتا يسمى بشر البلية. أريد دموعا من القار أبكي بها في ليالي الظلام. أريد رداء من الصمت يستر عري الكلام. أريد دواء لتشفى القصيدة حين تصاب بداء ذام. أريد أراك وأنت الكبير تبادل تلك الجماهير بعض احترام. أريد أراك بمقهى صغير بيوم. أريد أراك مقهى صغير بيوم لكي أتجاهل أنك فيه، لأن عقابك عندي ترك السلام. وأشكركم جميعا.